بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جميعا احبابي واصدقائي المتابعين والمشاهدين في كل مكان. سياره شيفروليه اوبترا 2020 فالخبطه اللي في راسها بنعملها على البركه على قد ما ربنا قدرنا ان شاء الله. حسام فك العجله يلا، ارفع العربيه، فك العجله يلا، توكلنا على الله. سلك مرحبا ثاني تحت راسك شويه، فاتح فايز راسك شويه كده، احنا بنضعي فيه شويه معاك. السن تحت قافل ازاي، يطلع بقى في النص هنا واسع. مش الخبطه دي، يلا حسام توكلنا على الله. بص يا حسام مالناش في حته صغيره كده والباقي نجيبه ده، ماشي؟ توكلنا على الله. توكلنا على الله.
راح بعيد قوي كده. لا يا حبيبي مره عرفنا. رش بعيد رش بعيد. ايوه كده. احسن كده. شوف ده فرشه ما غسلتش. لا ولا فرشه احمر لكن
تمام. واقف اما اخلص بس، واقف اما اخلص. احسن انا بحط بولش هنا واقعد ادق عليه. تعالى بص كده، خش قرب قرب قرب. انا بحط بولش عادي بتاع التلميع وبسيبه لما ينشف واقعد ادق كده دقه جنب دقه. ماشي، ينعم معاك. فاهم حاجه؟ كده الدقه بتعلم في البولش بس. فاهم؟ ها؟ اقف بقى بعد اذنك مكانك كده، اقف مكان الزاويه الاولانيه كده. انت واقف فيها. اقف عدل في الزاويه الاولانيه كنت واقف فيها بالظبط. واقف يلا احسن ما تعرفش تقفل العجله والكارتير. يلا بيروح يا احمد. الله ينور يا هندسه. انت مصور ولا مش مصور؟ كله تمام. تعرف كده اهو. وقف بقى كده من اهو بقى. وقف هناك كده اهو. وقف هناك كده اهو. بص كده واحده. حاضر. ده واحده. وريني يا احمد ده. وريني يا احمد يا صاحبي. مش تشد سكوته. اوعى بس يا هندسه ده. اوعى خيالك كده. اوعى خيالك. واحده كده ان شاء الله. اقفل الباب يا احمد معلش. اقفل الباب كده. اقفل. لسه بقى نعم بس رفع في اللي ورا ده اهو مع الباب كده كان 200 بس خيال عمال كده. لسه في دقيقتين كده كمان اعملهم. حبيبي عصرك في الديسك. ها؟ عصرك في الديسك. ها؟ عصرك في الديسك. ضهري عصرك فين؟ حبيبي. نفس الوضع بقى. ربنا يشفيك يا ابو هشام. حبيبي يا ابو هشام. يلا نكمل. يلا واحسن دماغك.
وقعد معاك يا حسام. يلا يابا. خلاص دلوقتي بقى كمل ولا تعرف. لسه لك موس مرة سنة باين. لا مفيش، هي الكرتونه بس من خبطه. هبقى ادخلك بالباور دلوقتي هناك. بقول لك بقى ايه كمباون وجلوس. خدوا الشيفروليه ده بقى ما تطلعش في الفيديو بس، انت ما تطلعش في الفيديو. طيب انت عايز تطلع انت اطلع بقى، انت حر. اطلع من ايه؟ اطلع بقى بص انت الحتت دي عادي. الصيد بقى انا اقعد اقصقص بقى كل شويه. السيارات لا مش لازم صوت ما تقلقش. جمعت الفيديو ده بس اعمل اللي هو عايزه بعد كده. اي خدمه ثانيه يا هندسه؟ اي خدمه ثانيه؟ ربنا يبارك لك يا رب، خيرك فيك شر. الحمد لله والشكر لله رب العالمين. قدم ربنا اكبر. نقعد بس في مكان الزاويه بتاعته تبقى حلوه، في خيالات بس. مش اطلع بقى بوشك بقى. يلا يا باشا في امان الله، ربنا يبارك لك يا رب. بس اقف تحت، اقف بس تحت. ربنا يبارك لك يا رب، هتخيرها يكفيك شرها. اطلع قدام كمان شويه كده. بس يا باشا اي خدمه ثانيه؟ يلا ربنا يبارك لك يا رب، هتخيرها يكفيك شرها يا حبيب قلبي. السلامه يا كبير. السلامة يا حبيبي. السلامة يا هندسة.